الله الرحمن الرحيم. 13/5/1934 هجرة في مدينة دحيم أمام قبر الحماد في جبل كلان المشهور. إعداد وتقديم دحيم الحماد بحضور الأخ محمد التركي. وفي هذا الأجواء الجميلة نحمد الله ونشكره على هذه النعم الذي لا تعد ولا تحصى. فهذه المياه كلها من فضل الله. قال عز وجل: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. فالله يا حي قيوم يا ذا الجلال الكرام، أغيثنا غيثا هنيئا سحا غدقا نافعا غير الضار. كما لا يفوتنا الشكر للأخوين محمد تركي ودرع تركي الذي أتوا بنا إلى هذه الديار، فجزاهم الله خير الجزاء. ونسأل الله يحفظنا وإياهم ويحفظ بلادنا ويحفظ ولاة أمورنا ويديم على نعمة الأمن والإيمان. وقبل الختام أذكركم وأذكر نفسي بقوله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. هذه المادة في خبر الحماد برنيه جنوب جبل كلان المشهور. إعداد وتقديم دحيم الحماد والأخ محمد تركي درع، كذلك الأخ درع بن تركي. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.